سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم هانيه ان شاء الله يا ربي. غنوجد الكريسات على شكل كرواسه، كتجي زوينة يا البنات. الخدمة هاد الطريقة كتجي سهلة وغينفعكم ان شاء الله في رمضان، حتى من غير رمضان. زوينين، كيجيو زوينين في ال goûter ولا في هكا في الفطور، زوينين ساهلين. هانتوما خليكم مع الطريقة ونشوفوا القوام والطريقة دقه وحده. نبداو على بركة الله. عندي هنا واحد كاس الحليب، عندي هنا كاس الحليب عامر، وعندي كاس الماء ما عمرتوش. بالحق الا جاب الله مثلا العجينة جاتكم قاصحة غتزيدوا الماء، الماء راه ما دفيتو ما والو، الماء عادي. عندي هنا واحد راس معلقه ديال الملحه، عندي هنا واحد المعلقة كبيرة ديال الخل. الخل كتخلي العجينة باش كتجي هشيشه وكتجي زوينة. عندي هنا جوج معالق ديال الزيت، زيت المائده، وعندي هنايا واحد معلقه سنيده كبيرة. انا زدت لي معلقه غير شوية، انا غادا غنعاود نرجع نجيب هاتي باش نكمل معلقه كبيرة ديال سنيده. دابا غادي ندير واحد المعلقة صغيرة ديال الخميره ديال العجينة، رانا ما عبرتش ولكن جات المعلقة صغيرة صافي. دابا غادي نبدا نخلط ونبدا نضيف الطحين ديالي شوية بشوية. وهنا عندي واحد 500 غرام ديال الدقيق النوع الممتاز. ودابا غندلكوها واحد 5 دقائق تقريبا، وغنقسم العجينة على النص. النص غنديرو في الطبسيل وغادي ندير واحد الميكو ونخليه في الجنب، وهذه غنبدا نخدم بها صافي. دابا غنقرصها مزيان، وملي غنقرصها غنجيب الزبدة عادية وندهن بها العجينة ديالي. الا كان عندك الزبدة هذيك ديال الطبرق ديريها، انا هذيك العادية اللي كتوفر عندي صافي. كطوي العجينة على 5 المرات، على 4 المرات عفوا صافي. وغادي نحيد هذيك العجينة الاولى وغندير هذه. ما ندخلها للثلاجه لا ولا نحطها غير في الجنب هنايا على ما نسالي هادي ونعاود نرجع ليها. هذا علاش قلت لكم راه كيوجدوا في ساعة، زعما ما تحتاجي لا تخلي العجينة ترتاح لا حتى حاجة. صافي دابا غادي ندير نفس الطريقة اللي درت في الاول، غادي نعاود نديرها. غندهن بالزبده، الزبدة عادية، غادي نطوي عاوتاني نفس الطريقة. صافي دابا غادي نرجع للاولى اللي حطيت، غنحيدها هي باش غنخدم ونخلي هذه ترتاح. صافي دابا غادي نقرصها مزيان، ومني غنقرصها غندير فيها الشوكولات من الوسط، نسرحها مزيان باش تجيني كاملة مقاده. صافي دابا نزيد نسرحها هكذا، راه كتجي ساهله. هنا غنقطع باش تجيني طويه مزيانه، ديك غادي نعاود نرجع ليها ما غاديش نضيعها. صافي هنا درت الشوكولات، غنبدا نطوي، نبدا نلوي. صافي هادشي اللي زيد غنحيدو نديرو مع هادي تنرجع ليها. صافي هنا غادي نبقى ناخذ العبار بصبعي، بصبعاني هكا بثلاثة، غادي نحط 3 صباع ونقطع، نعاود نحط 3 ونقطع باش كنشد العبار باش كيجيوني كاملين مقادين تقده وحده. الطريقة ساهله كيجيو زوينين. صافي دابا الا وصلتوا معايا مع هاد المرحلة هادي ان شاء الله ما تنساونيش بواحد اللايك، راه كيشجعني. نفس الطريقة العجينة الثانية رجعت ليها. صافي ديك نعاود حتى هي نحيد هادي، جاتني شوية غليظة راه حلبتها باش تجيني قد الاخرى. صافي دابا هي وجدت معايا، غنخليها واحد 30 دقيقة باش تخمر. صافي هنا عندي بيضة كاملة، 2 معالق ديال الحليب، وواحد معلقه صغيرة ديال الخل باش ريحه السفري ما تبقاش نهائيا. صافي دابا غادي ندهن الوصفة ديالي. صافي مباشرة غندخلها للفران.